اتفضل. الحبال دي يعني ايه الفرق من الحبل ده والحبل ده؟ اقول اقدر لحضرتك يا امسكه سيدي. معاك؟ الحبل ده حضرتك ده اللي احنا ده مشروع الحبل الحقيقي يعني، بس هو نموذج للحبل الحقيقي، لان الحبل الحقيقي ده عهده ما بتطلعش يعني، ما بتطلعش. لا ما بتطلعش. طب بس حضرتك عامله ليه وبخليه في عامله ايدك لما جم النموذج؟ طلبوا مني ان انا اعمل تمثيليات وبتاع وكلام زي كده. اشرح لي بقى يا ده حبيبي. اولا الحبل ده بنجيبه في الاول، خليه هنا كده، وبنجيبه ونروح جايبين ايه، صابون ميه بصابون معين يعني، وبنديله بقى صابون كده. ليه صابون؟ اقول لحضرتك ما الصابون ده له فايده، علشان تسهل عمليه القفل دي، تبقى يجري فيها الحبل. يبقى بسرعه يعني، يجري كده يجري كده، علشان ما يتعذبش، عشان الروح ما تتعذبش. انا شغال على الجاذبيه الارضيه. بمعنى ايه؟ ان هو لما بيقف على الطبليه والطبليه بتفتح، الجاذبيه بتشد لتحت. ايوه فهمت. لما بتشد لتحت الجاذبيه ده بقى حضرتك الحبل طبعا على طوله هو بس. انا وريتك الحبل الاول ايوه طوله هو بس، والحته الصغيره دي البير بقى حوالي 4 متر ولا 5 متر. فطبعا الحبل بيخلص بيأثر، بيروح قافل بسرعه، تروح ديت الحديد، حديد يعتبر حديد، بتروح ايه هي اللي تتعامل مع العظم. دي حاجه يعني حاجه صعبه. صعب انت متخيلها انها سهل. عشان سهله ليه؟ عشان لا. احنا بنصور. لكن ده لو هي الحقيقه اللي بتجي لها خرس، واللي بتجي لها شلل، واللي بتجي لها ده، واللي بتصورها وبنقعد مستنينا لما تخلص. بس الحبل ده بقى العادي بيختلف عن ده في حاجه ولا ده هو واحد؟ بيختلف عن ده في ايه بقى؟ لما يكون واحد تقيل. يعني واحد تقيل وخايفين عليه لما احسن مثلا يتعور ولا ينجرح ولا حاجه، بنديله الحبل ده تحت باطن. حبل تقيل يعني؟ هو ده هو تقيل. هو الوزن بتاعه تقيل. انتوا خايفين عليه ينجرح خايفين عشان عليه. الوزن احنا عارفين تقيل؟ البتاع ده هيفصل. بنروح مديله الحبل ده تحت باطن. اوكي. مع الحبل ده، الحبل ده انا عملته على ايه؟ على انه طوله والحته اللي انا وريتها لك. وبديله الحبل ده واخد بالك؟ ايوه. وبنزله بقى ايه؟ بفتح طبليه، بيبقى هو على الهواء قدامي بقى، لانه ايه متعلق من الكتاب من كتافه. وايه وسيب واحده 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 كده لحد ما ينزل، ما ده يخلص. يروح مريح بالراحه كده على الايه ده اللي هيشتغل بقى. هو الاثنين واحد هنا. فهمت حضرتك. بنزل ده بالراحه. يعني الناس اللي اوزانها خفيفه ما بتستخدمش لا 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 لا, لا, لا. التقيل بس اللي التقيل بعمله ده. بحيث ان انا لما بفتح وبينزل وبيتنتش هتضيعه. انا بنزله معايز الايه دي بقى بتعمل ايه؟ بتقفل عليه بالراحه، لانه بينزل واحده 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 كده، بتقفل عليه بالراحه، بتديني اللي انا عايزه برضو، الحاجه اللي انا عايزها من وزنه. وده يا حاج ايه ده بتستخدمه لايه؟ ده بستخدمه حضرتك لام اتفضلي لما بيجيبوا لي اللي هو يتنفس فيه، بيبقى متكلبش بكلبش حديد من خلف. ايوه. هم بيفكوا الحديد بتاعهم ويسلموه لي انا والمساعدين. حضرتك تربط بقى. انا بربط بقى الحبل ده ازاي بقى؟ الحبل ده بيبقى حبل من هنا كده. ايوه. وبيقفل. وحبل من هنا بيقفل. وبتيجي سير مش حبل يعني سير زي ده. أيوه. بيقفل من هنا فيهم حلقتين. في سير تاني بيجي من ورا الحلقتين دول. واروح ايه شبكه فيهم واروح شادين، لما بشده بيعمل كده. بيعمل كده. يبقى رقبته انا هتعامل معاه. ده موضوع بقى. رقبته بقى اللي انا هتعامل معاه بتبقى ايه؟ تظهر لي. واحد بيبقى عامل كده، واحد بيبقى عنده لا مؤاخذه احدب، وواحد ايوه فهمت حضرتك. لما بعمل كده ده بيروح خلاص عامل كده، فاتح لي الايه المكان اللي انا هشتغل فيه، او الحته اللي انا هحط فيها الايه الحبل بتاعي ده. وبعدين في سير تاني لما بيقف على الطبليه بنعمله عشان ما يفتحش رجليه ولا ازل.